بكم في برنامجكم معلومات عن السلاحف والكلاب. زي ما قلنا لكم الحلقة اللي فاتت هنتكلم كيف تعرف سلحفتك ذكر أو نتاية. لو عايز تعرف سلحفتك ذكر تلاقي الحتة دي مقسومة كده وتلاقيها كده وضوافره بتبقى طويلة كده أو ممكن أطول ومن نظرة ما تشوف. فأما لو نتاية الطبقات المقسومة دي بتبقى طبقة واحدة بس وضوافره بتبقى أقصر وتعرف من نظرتها إن هي نتاية. وإن شاء الله وفي نهاية حلقتنا إن شاء الله هنتكلم الحلقة اللي جاية عش الكلاب الصغيرة. وإذا عجبكم هذا الفيديو دوسوا لايك، لو عاوزين تشتركوا ودوسوا اشتراك.